جانا اليوم ضيف على البلكون، ببغاء صغير من نوع الباجيريا اللي هو طيور الحب. وهذا امسك هاي ثواني شوي. هاي هذا الطير عضك؟ عض. هذا الببغاء، هذا هو الببغاء، هذا ببغاءنا الجديد معروف طيور الحب. هذا هلا هاي أنثى. استنى شوي. هاي أنثى، هاي أنثى لأنه الفرق ما بين الأنثى والذكر، الفرق ما بين الأنثى والذكر، الأنثى بيكون منطقة المنخار من فوق بتكون مش زرقاء، المنطقة الزرقاء بتكون للذكر. فهاي لأن هاي المنطقة لونها زهري، فهذه هلا أنثى بنجيب لها ذكر. طيب شوف هذا مسكر هذا كله. طيب هذا هو، هذا هلا صورينا هيك، سوي هيك. هذا الآن طيرنا الجديد، الببغاء الجديد. شو حابين نسمينه؟ نستنى على الموضوع. هذاك اسمه تويتي تاني. طيب خلينا نستنى شوي. طيب نستنى شو نسميه؟ شو نسمي؟ زروق؟ لا الله لا كم في بقعة وزروق. طيب يلا، المهم هذا هو، هذا الآن عصفورنا الجديد زائر اليوم اللي انقذنا حياته الحمد لله. اجى عندنا سبحان الله، اجى عندنا على سوريك من قدام. ايوه هذا اجى عندنا على البلكون، والاول وحده لاحظت طبعا توسي. انا حطلع توسي كلها تحيي. لا طيب خلي ايوه خليها شوف توسي حجي. وهذا القفص اللي كان هو فيه تاع توسي. ايوه هذا كان في البدايه حطيناه وجبنا له طبعا، اشترينا له. يعني لا هي كيف عرفت انه احنا عم نعمل شيء هون واجا؟ عرفت لانه شافت القفص. تعال توسي، تعال عشان تعرف يعني. تعال بس ما تسوي له شيء. شوف عم تتفرج عليه. تعال شوف بس ما تسوي له شيء، فاهمه؟ هي هذا صديقك الجديد. ثاني صديق. لا ثالث صديق، هذاك كمان تتفرج عليه السمكة. شوف هاي عم تشمشم وين ما كان. هي تفرج هي هون. شو ايش هذا؟ شو عم تشمشم. ايوه بتنط. ايوه حلو القفص. احنا ممكن نجيب لهذا، شفت كيف مسك شو حتى الان شو رجعهم. اي والسلام عليكم. يلا هذا لانه له منقار، هذا ببغاء. هذا بجير ببغاء. بيحكي؟ لا بطلع اصواته بس مش زي الببغاءات الثانيه، زي الببغاءات الرماديه. هذيك ممكن نعملها. يلا تمام. طيب يلا هذا بدا يطير. ايوه خلص. يلا خلينا نحطه. السلام عليكم. يلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.